السلام عليكم، مرحبا في دروس الصباح. في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه فوالا شابتر 2 لو رول دي ماناجر. اولا معكم محمد بياض. ان شاء الله غادي نشوفوا الرول دي ماناجر. الرول ديال هذا الماناجر هذا سي ان تري امبورطون هذا الشابتر، تفهموا معايا ونبداو على بركه الله. دونك فوالا الرول دو ماناجر approche normatif de Fayol. Donc, selon Fayol, le manager effectue 5 missions. Donc, 5 missions: prévoir, organiser, coordonner, commander, contrôler. 5 missions كيف ما كتشوفوا معايا: prévoir, organiser, coordonner, commander, contrôler. Voilà. الرؤية القبلية كنديروا واحد prévoir وكان اورغانيزي، كننظم وكان كوردوني، كنسق وكان كوموندي، دونك نديرو واحد ديريكسيون وكان كونترولي ابري. دونك نمشي في هاد لونجو: prévoir, organiser, coordonner, commander, contrôler. Donc voilà. Donc pour prévoir, c'est-à-dire anticiper la future évolution de l'environnement externe de l'entreprise, c'est-à-dire mettre en œuvre le programme d'action et proposer des outils d'aider à la décision. Donc باش نبسط لكم انني كنانتيسيبي لا فيتير ايفوليسيون دو l'environnement. Donc voilà, c'est-à-dire créer l'avenir et dresser le programme d'action. كنحاول نشوف الفيتور ديال لونتربريز، كنحاول ندير واحد الرؤيه قبليه بالنسبه للونتربريز وبالنسبه للانفيرونمون ديالها اللي هو اكسترن. كنشوف لونفيرونمون اكسترن c'est-à-dire ماكرو انفيرونمون. دونك فوالا كنشوف في المدى البعيد، في لافونير ديال لونتربريز، في الفيتور ديال لونتربريز اشنو غادي يوقع عندي انا كماناجر. هذا هو الغول ديالي الاول اللي خاصني نقوم به. دونك فوالا ابري كان اورغانيزي c'est-à-dire donc هنايا assurer une organisation matérielle et sociale de l'entreprise en répartissant les moyens nécessaires. Donc voilà, quand assurer une organisation matérielle et sociale donc de l'entreprise, c'est-à-dire consulter le double organisme matériel et social de l'entreprise. Donc voilà, كنحاول ننظم ليا هذاك البروغرام ديال لونتربريز اللي كيكون ماتيريال بدوك لي مويان اللي كيكونوا نيسيسير اللي كنحتاجهم. كنحاول اورغانيزي وسط لونتربريز. هذا الدور الثاني، يعني الغول الثاني ديال لو ماناجر. دونك فوالا ابري كندير واحد الكورديناسيون، كنكوردوني، كننسق c'est-à-dire mettre de l'harmonie entre tous les actes, faciliter le fonctionnement et assurer le succès. Donc voilà, باش ننسق ما بين دونك هذوك لي زومبلويي اللي كاين في لونتربريز. انا كماناجر خاصني ضروري اوبليغاتوار ندير واحد c'est-à-dire نغولي unir, harmoniser tous les actes et tous les efforts. Donc voilà, خاصني نحاول ندير واحد الفونكسيونمون باش انني ننجح في الكورديناسيون ديالي وسط لونتربريز. دونك فوالا ابري كان commander c'est-à-dire fonctionner le personnel. يعني كتكوموندي c'est-à-dire donner ou bien autrement dit donner des directives pour favoriser une meilleure productivité des différents membres de l'entreprise. Donc commander pour un objectif, pour يعني باش favoriser une meilleure productivité des différents membres entreprises. Donc voilà, كنحاول نكوموندي بواحد الهدف لانه باش نحسن من ديك الانتاجيه في لونتربريز. يعني هذا هو الهدف، يعني هذا هو الدور ديال الماناجر اللي هو الرابع، يعني كاتريام رول. دونك فوالا لا ديرنيير رول هو الكونترول. اخر حاجه كندير واحد الكونترول ابري ما كندير بريفوار اورغانيزاسيون والبريفوار وكندير كورديناسيون والكومونداسيون. دونك فوالا كيبقى ليا كونترول. الكونترول دونك فوالا في الكونترول c'est très important كان cibler un fonctionnement de l'entreprise conformément aux règles établies et aux ordres donnés. Donc voilà, c'est-à-dire هنايا كان veiller à ce que tout se passe conformément aux rôles établis et aux ordres donnés. دونك فوالا كندير واحد الكونترول، واحد المراقبه في الاخر
على هادشي كامل، يعني على هاد لي 4 غول اللي كنزيد عليهم على هاد غول، دونك يكون هادشي كومبليمونتير. دونك فوالا حاجه كتكمل حاجه، سي ان تري امبورطون تفهموا معايا. دونك هذا هو الغول دو ماناجر سولون فايول. مي عندي المنسبرغ حتى هو عطاني واحد لي غول لي تري امبورطون ولا قدروا يتحطوا لي في ليكزامبل، سي ان تري امبورطون. فوالا البروميير غول بور المنسبرغ هنري منسبرغ. هاد هنري منسبرغ سي تري امبورطون تفهموا لي غول ديالو بعد ما عرفنا دابا لي غول اللي هما نورماتيف دو فايول. مي المنسبرغ عنده واحد لي غول ديسكريبتيف اللي هما وصفيه. دونك Henry Mintzberg, suite à l'étude de 5 dirigeants d'entreprise, a pu identifier 3 rôles essentiels des managers. C'est-à-dire 3 types de compétences que devrait avoir le gestionnaire aujourd'hui. Donc voilà, le Mintzberg a 5 dirigeants d'entreprise باش حاول دير واحد الدراسه باش حاول يعرفوا هذوك لي رول اللي هما لي اسونسيال، دونك واحد لي رول اللي هما فوندامونتال ديال الماناجمنت ديال الماناجر. دونك هاد لي رول لي 3 رول دو تيب دو كومبيتونس، لي كومبيتونس اللي خاص توفر عليها هاد الماناجر هذا باش يكون عندي ان بون ماناجر. دونك فوالا لو ماناجر. شنو هو الماناجر؟ الماناجر سي ان تري امبورطون تعرفوا معايا الديفينيسيون ديال الماناجر. لو ماناجر كي هي لا فونكسيون باردون هنايا كاينه واحد الان لا فونكسيون. لو ماناجر كي هي لا فونكسيون دو لونكادرمون بور اتاندر لي اوبجيكتيف بري défini. Donc voilà, le manager هو اللي عنده الفونكسيون ديال l'encadrement, c'est-à-dire la direction pour atteindre les objectifs باش نحصلوا على دوك les objectifs ديالنا. هو اللي المهم هو اللي كيموبيليزي ليا لي ressources ou bien les moyens اللي هما les ressources soit matérielles soit humaines soit financières، يعني الموارد سواء البشريه سواء الماتيريال يعني الماديه سواء immatériel اللي هي intouchable سواء financière اللي هي الموارد اللي هي ماليه. دونك فوالا لو ماناجر سي ان تري امبورطون تعرفوا شنو هو. دونك فوالا الرول بروميير رول بور المنسبرغ اللي هو الرول انتربيرسونيل او كومبيتونس رولي او ريلاسيون ايمان. انتربيرسونيل هذا الرول سي ان تري امبورطون تعرفوه. الرول يعني تكون عندك واحد الكاباسيتي دو موتيفي، تكون عندك واحد القدره على انك تموتيفي باش تكون ماناجر. خاصك تكون كتموتيفي ليكيب ديالك اللي كاين في لونتربريز. و ابري كاباسيتي دو كومونيكاسيون كتكومونيكي في مع لي ممبر ديال لونتربريز. دونك الكونطابل avec la relation entre les employés, donc directeur général etc. كتعرف تكومونيكي بيناتهم. دونك الكاباسيتي ديتر ليدر، خاصك عندك الكاباسيتي بانك قائد في لونتربريز، c'est-à-dire le fait d'occuper une position dominante au sein d'un groupe et d'en exercer la direction. خاصك تحاول تكون عندك واحد الكاباسيتي ديتر ليدر، تكون قائد في ديك لونتربريز كما كنقولوا. تحاول يكون عندك واحد البوزيسيون يعني واحد البوست اللي هو تكون كتسيطر فيه على داك الجروب بور باش تمارس يعني هذاك لا ديريكسيون ديالك انت كماناجر. دونك فوالا الرول دوزيام رول اللي هو الرول انفورماسيونيل او كومبيتونس رولي à la recherche et à la diffusion de l'information. Donc le rôle informationnel c'est un très important تعرفوا معايا. الكاباسيتي دو ريشيرش لانفورماسيون. premièrement خاص تكون عندك الكاباسيتي دو ريشيرش لانفورماسيون، تكون عندك القدره على انك تقلب على لانفورماسيون. باغ اكزومبل احنا في المارشي وعندنا واحد لونتربريز كتنتج واحد البرودوي اكس، و اون ميم طون عندنا واحد لونتربريز دوطخ اونتربريز اللي هي كونكيرون بالنسبه لينا حنايا، دونك حتى هي كتنتج لو ميم برودوي اكس. دونك انت تقدر تقلب على لانفورماسيون كان ماناجر، يعني تمشي لديك لونتربريز الاخرى وتحاول تقلب على واحد تعطيه واحد المبلغ ديال الفلوس باش يجيب لك يعني كما كنقولوا حنايا يعني يدير واحد الحاجه اللي هي غير قانونيه، انه يجيب لك معلومات على ديك لونتربريز. يعني بحال مثلا نقولوا يعني غادي هذاك خونا غادي يخون لونتربريز ديالو، من انت اوبليغاتوارمون تكون عندك الكاباسيتي دو ريشيرش لانفورماسيون، تقلب على لانفورماسيون كيف ما كانت باش تفيد بها لونتربريز. دونك هاد الكاباسيتي دو ريشيرش لانفورماسيون يعني ماشي ساهله، خاصك تجيبها
وثانيا خاصك باي طريقه تجيبها يعني ليغال سواء ايليغال دونك فوالا وتكون في واحد البون مومون دونك تكون في واحد تعطينا هاد لانفورماسيون في واحد اللحظه واحد التوقيت اللي هو يكون يعني مزيان ماشي حتى يفوت عليه الوقت دونك فوالا الكاباسيتي دو فيلتري لانفورماسيون وتكون عندك حتى القدره انك تفلتري هاد لانفورماسيون ماشي غير تجي وتاكسبتي هاد لانفورماسيون خاصك تشوف هاد لانفورماسيون واش لوجيك ولا ني با لوجيك دونك تشوف هاد لانفورماسيون واش هي يعني بيرتينون كيف ما كنقولوا بيرتينون واش هاد يعني مزيانه ولا ماشي مزيانه هاد لانفورماسيون دونك فوالا الكاباسيتي دو ترانسميتر لانفورماسيون تكون عندك الكاباسيتي ديال ترانسميتر لانفورماسيون يعني تحول هاد دير ترانسفورماسيون ديال هاد لانفورماسيون هادي دونك فوالا 3 رول décrivent les aspects liés à la dimension informationnelle du travail du gestionnaire donc هاد 3 rôles عندهم واحد علاقه بالاسبي اللي عنده علاقه بداك ديمونسيون انفورماسيون دو travail ديال gestionnaire فوالا دونك عندي l'observateur actif. Alors, c'est un très important. L'observateur actif, c'est-à-dire le manager rassemble le plus grand nombre d'informations collectées de l'extérieur aux parties subordonnées aux membres de l'organisation. Donc voilà. Donc, l'observateur actif, c'est un très important. تعرفوه لأنه مهم بزاف. Donc le manager كيكون عنده العلاقة يعني واحد القدرة واحد الكاباسيتي على انه يدير لي الكوليكت يعني يجمع لي لي زانفورماسيون من ليكستيريور ديال لونتربريز دونك سوا بي سيبوردوني سوا à partir des membres de l'organisation. Le diffuseur c'est très important. Diffuseur c'est-à-dire le manager diffuse. Le manager qui diffuse et transmet les informations. Donc voilà. Qui diffuse ou qui transmet les informations collectées de l'extérieur aux parties subordonnées aux membres de l'organisation. Donc, diffuseur, c'est très important. Le porte-parole. Porte-parole, c'est-à-dire le manager transmet l'information sur le plan de l'organisation à l'extérieur, au conseil d'administration et autres. Donc, porte-parole, donc c'est très important. C'est qu'on a que l'entreprise تقدر مثلا باغ اكزومبل لونتربريز ديالنا باغا تاخذ ان كريدي مع هاد لابونك دونك انت هو غادي تكلف وغادي تدوي مع ديريكتور ديال هذيك لابونك وغادي دير واحد نيغوسياسيون غنشوفوا حتى النيغوسياسيون سي تري امبورطون ديرها معاه دونك تحاول تدوي مع الكونطابل و دونك يعني سي تري امبورطون هاد بورت بارول حتى هي الرول ديسيزيونيل الرول ديسيزيونيل سي تري امبورطون تكون عندك la capacité de prise de la décision. Donc voilà, le rôle décisionnel aux compétences reliées à la prise de décision. القدرة على أنك تأخذ القرار, la capacité d'initier des projets, la capacité de répartir les ressources. نشوفوا هذو كاملين, capacité de négocier. Donc voilà, il y a 4 rôles qui décrivent le manager dans cette optique décisionnelle. Donc le rôle de décision de la décision c'est très important تاخذ القرار كيفاش تاخذ القرار à partir انك تكون عندك هاد لي 4 رول اللي قلنا بروميير رول اللي هو انتربرونور تكون انتربرونور شنو هو الانتربرونور اي واحد غتسولو على الانتربرونور غادي يقول لك مقاول مي شنو كيدير لا كرياسيون ديال لونتربريز يعني هو اللي كيدير ليا الكونستيتيسيون يعني كينشئ ليا كيكري ليا لونتربريز مي ماشي هو هذا يعني الانتربرونور بالضبط الانتربرونور يعني هاد لونتربريز اللي دار لها الكرياسيون كيفاش كانت في النهار الاول كانت عباره عن ايدي ستان ايدي كانت فكره عنده في الدماغ ديالو ودار لها ترانسفورماسيون وحولها الان بروجي ابري حولها الان انتربريز دونك كما كتلاحظوا معايا الانتربرونور عنده واحد الكاباسيتي سيستم تري امبورطون دونك كطيح في واحد عندك واحد الكابيتال وعندك واحد الفكره دونك ابارتيغ هاد تقدر تكون عندك او موان غير ليدي باش انك دير واحد لونتربريز دونك فوالا ابارتيغ هاد ليدي كتكري لونتربريز دونك هذا هو لونتربرونور دونك خص يكون عندك الدور ديال لونتربرونور سيتادير لو ماناجر شيرش دي زوبورتونيتي اي انتيتي de nouveaux projets rentables à l'organisation. Donc voilà. Le manager qui بحث لي على دوك لي زوبورتونيتي دونك هذوك
المزايا دوك لي زافونتاج دونك باش انه يبحث لي على واحد نوفو بروجي على هذا البروجي اللي كيكون غونطاب خاص يكون ربحي على لورغانيزاسيون دونك فوالا يحاول يشد ليا مثلا هاد ليدي ويدير لا ترانسفورماسيون لواحد على ارض الواقع باش تولي عندي لونتربريز مي هاد لو بروجي خاص يكون غونطاب دونك فوالا هذا هو الانتربرونور خاصك تكون ريغيلاتور سيتادير تكون عندك يعني lorsque l'organisation fait face à des problèmes donc ملي كطيح عندي هاد l'organisation داك par exemple l'entreprise طيح عندي في un problème important les مهم c'est à eux manager d'essayer de corriger les actions de l'entreprise donc انت كماناجر خاصك تدخل ودير الريزودر يعني تحل ليا هاد لي بروبليم هادو خاصك يكون عندك الكاباسيتي بانك تكوريجي ليا ديسي دو كوريجي تحاول تكوريجي ليا هاد les actions donc les problèmes اللي وقعت فيهم l'entreprise هذا rôle c'est un très important هو régulateur de ديال الماناجر اللي كيلعبوا الماناجر distributeur c'est un très important des ressources parce qu'on distributeur de ressources c'est-à-dire le manager est responsable de l'allocation des ressources pour réaliser les différentes activités donc voilà c'est qu'on distributeur des ressources soit يعني les moyens les ressources soit matérielles ou bien immatérielles ou bien financières donc voilà le manager يكون مسؤول باش انه يدير l'allocation يعني دي ressources يعني يجمع لي لي ressources هادو pour réaliser باش اننا نحققوا هاد دي différentes activités par exemple حنا في l'entreprise donc voilà غادي نحاولوا نجمعوا donc هاد les ressources humaines يعني الموارد البشريه باش اننا يعني ننتجوا واحد البرودوي اكس او بيان نجمعوا هاد لي برودوي دونك فوالا يعني دونك فوالا négociateur كاين الدور الاخر هو النيغوسياتور لا نيغوسياسيون سيتين دي اوبليغاسيون de la profession de manager donc négociation c'est très important هي واحد الحاجه اللي هي ضروريه واللي هي مهنه من مهن ديال الماناجر دونك فوالا négociateur c'est très important تعرفوا معايا négociation donc voilà c'est très important هاد négociation donc النيغوسياسيون اللي هي كيكون عندك تفاوض يعني تقدر انت تدوي مع الكونطابل وتنيغوسيي باغ اكزومبل مع ان بنك اللي باغي تاخذ معاه هذا الكريدي او بيان ان فورنيسور اللي عندك معاه علاقه دونك لونتربريز عنده معاه علاقه دونك تنيغوسي مع اللي بين هذوك لي فلي اللي كاينين اللي كدير لونتربريز دونك فوالا دونك لي رول دي ماناجر افيكاس لي رول دي ماناجر اللي هما افيكاس دونك فوالا هادشي اللي قلنا نديرو واحد الريزومي هاد الرول انتر بيرسونيل دونك فوالا سي تري امبورطون نديرو ريزومي باش تعرفوا معايا مزيان خاص يكون ريبريزونطاسيون تكون واحد الريبريزونطاسيون سيتادير سامبل دونك باغ اكزومبل يعني طريقه باش كيلبس هاد الماناجر باغ اكزومبل ناخذوا ماناجر ديال لا سوسيتي مثلا نايك وناخذوا ماناجر ديال اتصالات ماروك تيليكوم ديال اتصالات المغرب غادي نلقاو واحد لا ديفيرونس كبير دونك من خلال هاد الريبريزونطاسيون هاد اللباس ديالهم دونك فوالا غادي نعرف اين هو اللي باغ اكزومبل انا غادي نقول غير نايك فين هو يعني الماناجر ديال نايك فين هو الماناجر ديال ماروك تيليكوم من خلال ابارتيغ اللباس ديالو غتقول لي الماناجر ديال نايك ها هو فين هو الماناجر ديال ماروك تيليكوم هو هذا بيان سيغ الماناجر ديال نايك غادي يكون لابس احسن من ديال ماروك تيليكوم هادشي علاش دونك فوالا ريبريزونطاسيون سي ان تري امبورطون بالنسبه للماناجر خاص يكون لابس مزيان خاص يكون عنده لو رول ديال ليدر يكون قائد كيف ما قلت هو اللي يكون يدير لي ديريكسيون في لونتربريز ويكون عندي واحد الاجون دو ليزون هاد الاجون دو ليزون سي ان تري امبورطون سيتادير اللي هو لو ماناجر jouer un rôle d'agent de liaison entre tous les employés et aussi entre l'entreprise donc voilà agent de liaison تكون واحد العلاقه يعني تحاول دير واحد الرابطه تكون عندك واحد العلاقه entre les employés دوك اللي خدامين donc les employés c'est les ouvriers ou bien les salariés ou les entreprises et son environnement externe تكون عندك العلاقه ديالهم مع l'environnement externe اللي هو يعني المحيط يعني l'entourage externe de l'entreprise يعني c'est-à-dire pour يعني assurer
un meilleur fonctionnement de l'entreprise. Donc voilà. وهاد الليدر اللي هي c'est très important حتى هي وكتعني ليا. Donc voilà اللي هي كتعني ليا انك le manager guide toutes les activités des subordonnés. Donc voilà, il les motive et responsable du travail des membres de ses équipes de travail. لأنك تكون donc voilà الليدر أنك كتكون قائد يعني كتكون كتقيدي ليا هذوك كل لي زاكتيفيتي يعني دوك الأنشطة اللي كدير لونتربريز وتكون مسؤول يعني على الترافاي ديال هذوك لي زيكيب اللي خدام يعني في لونتربريز. هذه هي الليدر. دونك هذا الغول انتر بيرسونيل سي تري امبورطون. يقدر في ليكزام يحط لك وحده فيهم كيخلط لك بيناتهم. هنا كاين 3 غول، الغول انتر بيرسونيل والغول انفورماسيونيل. غنشوفوا غول اخر اللي هو ديسيزيونيل اللي ديجا شفنا هنايا. دونك فوالا هادو راه كندير غير ريزومي دابا. فوالا هادو يقدر يغير لك فيهم في ليكزام يبغي يعني يشوفك واش فاهم ولا ما فاهمش. دونك الغول انفورماسيون سي تري امبورطون هو شونج اي تريتمون دو لانفورماسيون. كتشونجي وكدير واحد المعالجه تريتمون ديال هذوك المعلومات هذوك لي دوني اللي كيوصلوك. دونك فوالا هنا عطيك انا تلخيص اللي هو مهم جدا. اوبسيرفاتور اكتيف اللي ديجا شرحت هو الكوليكت اي الكونترول دي دوني يعني كدير الجمع والمراقبه ديال هذوك لي دوني يعني دوك المعطيات. ابخي كاين بورت بارول ايتيليزاسيون دو دوني كدير واحد الايتيليزاسيون دو دوني كتستعمل هذوك لي دوني فوالا وكتكون عندك واحد البورت بارول يعني كتحاول كدوي وكتنيغوسي مع هذوك لي ممبر ديال لونتربريز وكتكون ديفيزور كدير ديفيزيون ديفيزيون دي دوني. دونك فوالا هادشي اللي كاين في الغول انفورماسيونيل. عندي الغول ديسيزيونيل اللي هو سي تري امبورطون حتى هو. دونك فوالا كيف ما قلت هنا يقدر يغير لك ما بين هادو يحط لك هادي خاص يعرف مثلا باغ اكزومبل اللي كان ليكزام كي سي ام يقدر يقول لك ليدر واش داخله في الغول انتر بيرسونيل ولا انفورماسيونيل و ديسيزيون. دونك خاص تكون فيها ماشي و سي ميو تكون حافظه من الاحسن. دونك فوالا وتكون اهم حاجه تكون فاهم وقلت فاهم ما غاديش تلقى مشكل وغادي تعرف كيفاش تتصرف في ليكزام. دونك فوالا الغول ديسيزيونيل هو الاتيليزاسيون دو لانفورماسيون اي بريز دو ديسيزيون. خاص تكون عندك واحد الكاباسيتي ديوتيليزاسيون دو لانفورماسيون يعني القدره بانك تستعمل يعني هاد لانفورماسيون بواحد المانيير اللي هي بيرتينون و تاخذ بريز دو ديسيزيون وتكون عندك لا كاباسيتي دو بريز دو ديسيزيون. دونك فوالا الانتربرونور تكون انتربرونور يعني تكون عندك الكاباسيتي انك دير ترانسفورماسيون واحد ليدي لواحد البروجي وابخي دير انتربريز ولا ديريكتومون تحول هاد ليدي لونتربريز وتكون ريغولاتور دونك كوريجي ودير ريزودر دي بروبليم. دونك تحاول تحل المشاكل اللي كطيح فيهم انتربريز لي ديفيكولتي الصعوبات اللي كطيح فيهم الانتربريز وتكون عندك واحد الريبارتيسيون دي ريسورس. دونك فوالا تحاول الريبارتيسيون دي ريسورس تحول لهذيك الريبارتيسيون ستادير هذيك ديستريبيسيون اللي قلنا الغو ديستريبيسيون اللي قلنا التوزيع اللي كدير في لونتربريز. تحاول انت هو اللي عندك الكاباسيتي انك تجيب لي ماتيريال تحاول توزع. دونك فوالا هادشي اللي كاين. والنيغوسياتور تكون عندك لا كاباسيتي ديال تنيغوسي افيك لي زوتر يعني دوك باغ اكزومبل لا بانك اكسيتيرا. دونك لي فورنيسور هذوك لي فلي اللي قلنا كيكونوا في لونتربريز. دونك فوالا هادشي اللي كاين في الغول دو ماناجر سي تري امبورطون. جيسبر يكون هادشي كلير وفهمتوا معايا لونجو ديال الغول دو ماناجر. سي تري امبورطون الغول دو ماناجر وكيف ما قلنا الماناجر راه هو اللي عنده دونك هي لا فونكسيون دو لونكادرومون هو اللي عنده الكاباسيتي ديال لونكادرومون c'est-à-dire de direction ou pour atteindre les objectifs. Donc باش نحصلوا واحد لي زوبجيكتيف اللي كيكونوا بريديفيني. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك ابري à la prochaine fois غادي نشوفوا ان شاء الله le processus de management ou bien كنسموه processus de gestion اللي هو c'est très important وفيه 4 اللي ديجا شفناهم غير بريفمون مي دابا غادي نشوفوا ان شاء الله داكشي اون ديتاي. فوالا ما نساش اللي عجبك الفيديو دير لايك سبسكرايب وشير و ثانك يو فور واتشين ان شاء الله.